كرهت الغناء. كان لي شارع يسير بي، وحولي تتفتح الأراجيح في العيد، وسنونوة تعود لقلبي كل عام. كرهت الكلام. تلاشى الشتاء، أنكرتني أصابعي على الباب، واحتمى الليل في نوافذ المطلة على ذاكرة مترفة، ونسيت اسمي على شفاهك، وانحنيت مرة واحدة لعطر وردة. لا أنتمي لهذا العالم. ليس غريبا أن تكون كلماتي حارة. قلبي يعتصر من التشرد، ويهدأ مثل عصفور حين يرى عينيك تبتسمان.